سلام البنات. اليوم جيت باش نقدم لكم واحد الوصفه انا شخصيا جربتها وعجبتني. شي موا هذا باش انني جربتها وقلت علاش لا نبارطاجيها معكم. واسمحوا لي على اول فيديو كنديرو وعلى الارتباك. المهم بالنسبه للمكونات عندنا 4 ديال المكونات. ماشي شي حاجه غاليه بالحق، زعما عطيها نتيجه مزيانه وجربتها انا شخصيا. عاد انا قلت نبارطاجيها معكم البنات، والمهم تجربوها وردوا عليا الخبر. عندنا صابونه ديال الحجره. هاد صابونه الحجره داك الخضر العادي. شفتوا كي داير صابون، اش كنقولوا ليه حنايا، هذا صابونه ديال زيت الزيتون، ما زايدين عليه حتى شي مواد كيميائيه ولا حتى شي حاجه. المهم هذا شخصيا انا جربته وزعما شحال من حاجه، هذا زعما افيكاس. عندنا شويه طريف ديال صابونه الحجره. المهم هذا الطريف هذا نقسموه مازال على جوج ونحكوه في الحكاكه. وعندنا ربيع ديال الخياره حتى هو نحكوه في الحكاكه، ونص حامضه نعصروها مع الخليط، وجوج معالق كبار ديال زيت العود. المهم البنات هادو هما المكونات اللي عندنا: 2 معالق زيت العود، نص حامضه معصوره، طريف ديال الصابونه محكوكه مبشوره في الحكاكه العاديه، وربيع ديال الخيار حتى هو مبشور بالقشره ديالو كلشي، ما نصفيوه ما والو. المهم واحد شويه نتلاقاو باش على ما نحك انا الخيار ديالي ونعصر، زعما نحك الخيار ديالي ونحك الصابونه ونعصر الليمون، ونتلاقاو باش نكملوا الوصفه. المهم البنات كما قلت لكم انا حكيت الصابونه ديالي، ها هي حكيتها بحكاكه رقيقه، حكيت ربيع ديال الخيار هو هذا، ونص حامضه، وجوج معالق زيت العود. دابا واش غنديروا؟ غنشدوا الخيار نزيدوا عليه، غادي نزيدوا عليه هذا الصابون. ها نتوما كتشوفوا الصابون هذا غنزيدو كله في الخيار. غادي نعصروا واحد نص حامضه، نعصروها كاملها. المهم بالنسبه لهذا الناس اللي عندهم بشره حساسه من الحمض، تفاداو الحمض وديروا بلاصتو الليمون. شخصيا انا واخا عندي الاخر ما زعما ما حيت ما كنكثرش الحمض، كيكون نص حامضه ماشي بزاف. صافي كتشديو هذا وكتزيدوا 2 المعالق ديال زيت العود. نتوما صافي كنخلطو مزيان، كتمزج العناصر كلها. المهم هذا الصابون غيدوب غيولي ماشي سائله، تولي عندنا بحال اون بات. المهم في الاخر انا نوريكم، انا عندي ديجا في الثلاجه، الخليط في الثلاجه ديما تنكون عندي، كنحتفظ به زعما في الثلاجه، ما كيخسر ما والو. واحد السيمانه اخر صافي، ومن بعد كنعاود ندير واحد اخر. المهم دابا حنا درنا، دابا خلطناه الغد ليه غيولي لينا هكا. ها انا ديجا عندي شي كي تيولي، تيولي كون اون بات هكا. كتشدو كديروا بحال هكا، بلاصه كاع اللي عندكم فيها السواد كديروها بحال هكا، كديروا بحال هكا. نتوما كتشوفوا النتيجه كتبان من اول استعمال. نتوما عليكم غير تجربوا وردوا عليا الخبر. دير بحال هكا كاع المناطق اللي عندكم فيها السواد. هانتوما كتشوفوا. كنتمنى ان الاضاءه تكون جيده، وتسمحوا لي الا كان شويه ديال الاخر حيتاش اول فيديو كنديرو. صافي البنات هذا كيبقى، كنخليوه حتى تينشف على البشره. من بعد كنغسلوه عادي، كندهنو باي كريم عندنا مرطب، ضروري من الترطيب ضروري. كنتمنى
نتمنى تجربوه وتردوا عليه الخبر لي كومونتير. شكرا.